تخافش على الأهلي. أهلا بحضراتكم من جديد، وضربة البداية المتفائلة مع مارسيل كولر المدير الفني السويسري الجديد. النهاردة في المؤتمر الصحفي اتسأل على اللعيبة الجديدة، هل طلبت استخدام لعيبة معينين وإمتى هتطلب ده؟ نشوف رده كان إيه. هل في اتفاق تم مع إدارة النادي عن بعض اللاعبين اللي ممكن ينضموا للفريق في المرحلة اللي جاية، وموقف بعض اللاعبين اللي ممكن إن ما يكونش النادي في حاجة إليهم في المرحلة اللي بعدها؟ Ja, das, wir haben jetzt ein Training gemacht und das wird sicher auch eine Aufgabe sein, da die Spieler kennenzulernen und zu sehen, was für Qualitäten das sie haben. Und dann werde ich das je nachdem natürlich dann mit den Verantwortlichen besprechen. احنا عملنا بس تمرينه واحده بس، ولسه لازم ابص اكتر على اللعيبه علشان اعرف اقرر ايه اللي ممكن يحصل في المستقبل. في زميل اخر بيسال، كان في تجربه ناجحه للمدرب السويسري ريني فايلر هنا مع النادي الاهلي، فبيسال حضرتك هل تم التواصل معه قبل الاتفاق على تدريب النادي الاهلي، وايه ابرز الحوار لو في لو كان تم في حوار اصلا؟ يعني ممكن سؤال تاني بقى؟ فايلر مدرب سويسري، هل هو اتكلم معاه ولو اتكلم معاه اتكلم Nein, habe ich nicht gemacht, weil ich halt einfach auch der Meinung bin, dass wenn du irgendwo hingehst, musst du das nach deinem Gefühl tun. Und wenn du eine andere Person fragst, dann klar, sagt er dir seine Dinge. Aber ich glaube, dass wichtig ist für einen selber, das zu erleben und zu spüren. Und vielleicht werde ich irgendwann mal anrufen, aber ich glaube, den Anfang, und das habe ich immer so gemacht, okay, selber zu erfahren, zu spüren, ohne dass man von anderen noch, ja, das ist der und der macht das so und da musst du aufpassen, das ist nicht mein Ding. هو ما كلمهوش، هو كان عايز ياخد ال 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 الخطوة دي بأحاسيسه هو ويعيش العيشة بتاعة الدخلة دي بالطريقة بتاعته هو، مش عايز كان يتأثر بأي كلام من أي حد تاني. ممكن بعد كده يكلمه بس بعد ما ياخد حتة أو الفترة التعارف دي ويكلمه بعد كده، أما دلوقتي مش عايز يكلم حد. ده كلام ناس بقى. نخش على شغل المدربين المحترفين اللي تبين لك فكره. أنا مش هسأل، وأسأل ليه؟ ما أنا جاي أخد انطباعاتي بنفسي، وبعد ما أخد أنا انطباعاتي وأكونها أبقى أخد رأي الناس اللي اشتغلت قبل كده اللي عندهم معلومة زيادة ولا حاجة. مش عايز يجي متأثر برأي حد. حتى دي بانت لما قال له انطباعاتك عن اللعيبة، قال له لعيبة إيه؟ ده أنا بقالي تمرينة واحدة. يعني انطباعاتي ما تنفعش تتاخد من تدريبك. بالذات لأنها بدني كمان، كل شغله بدني. بصرف عايز معايشة، وعايز أشوف الناس دي بتسمع الكلام، مين اللي ملتزم، مين اللي متجاوب، مين اللي بيميز في التمرين، مين اللي بيشتغل وعايز يتطور. فطبعا ده كلام يعجبني بقى من المدربين. انما الكلام المرسل اللي فيه عاطفه بخاف منه. طيب، اهم مشكله واجهت الاهلي في الموسمين الاخيرين ضغط المباريات والارهاق. هل هو على درايه باللي حصل ده واستعداده للتعامل مع ده ايه؟ ده كان سؤال وجه لمستر كولر، نشوف رد عليه. في الكرة المصرية احنا بنعاني كتير من ضغط المباريات، هل هو عنده قدرة على التعامل ده، وازاي هيحل مشكلة الضغط دي اللي بتسبب في اصابات عدد كبير من اللعيبة؟ Ja, das habe ich auch mit Zayed ja schon besprochen oder mitbekommen, dass das natürlich eine schwierige Phase ist, oder dass man das handeln muss, dass man ein großes Kader hat, dass man die Spieler auch eine Auszeit geben kann. Er war mit Captain Zayed im Thema, da mit بعض und er hat gesagt, was passiert in der Zeit, und natürlich
هيحاول في الفترة اللي جاية بالتيم الكبير ده يحاول يوفق الراحة والتمرين في نفس الوقت. Und damit natürlich auch wichtig sein, dass unser Athletik-Coach mit dem Team zusammen, dass wir die Mannschaft gut vorbereiten. والمهم جدا طبعا المدرب اللياقة البدنية ان هو يشتغل مع الفريق بطريقة ان هو يخليه في احسن حال. Dass wir uns natürlich auch gut mit unserer ärztlichen Abteilung, mit dem Doktor und mit den Physiotherapeuten sprechen und auch spüren, okay, ist jetzt im Spiel vielleicht müde, müssen wir dem eine Pause geben. وطبعا التعامل مع الجهاز الطبي والرعاية والتأهيل عشان نعرف إذا كان اللعيب يقدر يخوض يعرف يخش التمرين ويشتغل ويلعب ولا لا. Und Sie sehen, dass da viele Dinge zusammenkommen, die man da managen muss, um dann schlussendlich auch fit, gesund zu bleiben und die Spiele bestreiten zu können. ولازم طبعا يدير حاجات كتيرة قوي علشان يوصل لمرحلة إن ياخد قرار إن اللعيب من دولت يقدر يخش الملعب وياخد ويلعب. Und grundsätzlich will jeder Spieler will immer spielen und da muss man vielleicht dann auch mal als Trainer sagen, okay, du musst jetzt Pause machen. وأساسي طبعا إن كل لعيب عايز يلعب كل ماتش بس أنا كمدرب ممكن أخذ القرار إن هو يقعد ويريح شوية. Weil wenn ein Spieler verletzt ist oder Muskelverletzung hat, dann fällt er länger aus und es ist vielleicht besser, mal ein Spiel auszulassen, als dann eine Verletzung zu riskieren. ولو لعيب مصابة خفيفة في العضلة أو حاجة زي كده لو كمل لعب الأحسن له إن هو يريح علشان ما يتصابش إصابة زيادة فيقعد فترة طويلة مصاب. اللي فهمته فيما قدم من ترجمة لهذا الكلام إن الراجل قال دي مسألة هيكون مسؤول عنها أو هترتبط بالأحمال والجهاز الطبي ودرجات الإصابة ونوعها، وإن كان أنا ليا توجه إن مش هيلعب غير اللي سليم 100%، لأن كل دي اللي هتشكل معانا هو مين اللي محتاج يرتاح ومين اللي ممكن يخش ومين اللي أزود عليه الحمل وتفاصيل كثيرة أخرى دقيقة. وأنا موافق على الجملة دي تماما، لأن التفاصيل الأخرى الجديدة الكتيرة دي إيه؟ وإحنا محتاجين للتدوير وإمتى وإزاي ندي الراحات، لأن هي دي كانت مشكلتنا الحقيقة في الفترة اللي فاتت. فهو الراجل واضح إنه بيتسأل أسئلة بدري عليها، يعني كان بعد شهر الأسئلة دي لو أسئلة من وحي الأزمة اللي فاتت من وحي الأزمة، لكن لو بعد شهر اتسأل الأسئلة دي إجابات هتبقى محددة جدا فيها. طيب من وحي الأحداث اللي فاتت برضو الناشئين، الأهلي كان دفع بعدد كبير من الناشئين المباريات الأخيرة من الدوري، فكرته في التعامل معاهم إيه؟ ده سؤال كان مهم وجه أيضا لمستر مارسيل كولر، نشوف رد. النادي الأهلي قدم مجموعة متميزة من الناشئين في الفترة اللي فاتت، هل ممكن نشوف البعض منهم في التشكيلة الأساسية للأهلي في المرحلة اللي جاية؟ Ja, das ist immer möglich. Es ist natürlich wichtig, dass die jungen Spieler, die hochkommen, dass die ihre Qualitäten zeigen. طبعا متاح وما دام اللعيب هيوري قدراته وامكانياته هيوصل ان هو يقدر يلعب مع الفريق الاول. Und gerade für die jungen Spieler, das kann ich schon mitgeben, ist wichtig, einen starken Kopf zu haben. ولازم اللعيب الناشئ يبقى المنتال ستيت بتاعه التفكير بتاعه يبقى حاضر ويبقى قوي. Oder das zu lernen, weil es wird nicht immer nur nach oben gehen, also es wird auch Niederlagen geben und dann wieder aufzustehen und wieder zu attackieren.
ولازم يتعلم كده ان مش دايما في مكاسب او نجاح، لازم هيبقى في مره، فلازم يتعود على ان هو مره فوق او ان في مطبات في حياته الكرويه. Wenn Sie das gut umsetzen, werden wir das sehen und klar natürlich dann auch einsetzen. وإذا إذا إذا عدى المرحلة دي وقدر يستحمل ال هيبقى عنده فرصة إن هو يلعب مع الفريق الأول. هو الحقيقة السؤال ده وهو جابه بالطريقة كما فهمت برضه من الترجمة، مش ضروري نمسك في الوردنج يعني، إنما المعنى بيدور حول أن الأمر مرتبط بذهنية وتفكير اللاعب سواء ناشئ أو كبير. فاللاعب لازم يبقى مهيأ لكل الاحتمالات، احتمالات النجاحات الضخمة، الإخفاقات يتعامل معها إزاي، ويبقى عارف أنه عنده الصلابة من الشخصية أنه يتعامل مع المواقف دي اللي احنا بنقولها يعني لا تزهو كثيرا ولا تنكسر. صحيح. تتعامل اللعيب يطلع ناشئ يطلع كبير، اللي يتعامل بالذهنية دي هيقدر يعني يكمل تقريبا. انت فهمت زي كده؟ صحيح. ها؟ انا فهمت كده. طيب ده كلام كان مهم جدا، لانه فكره الناشئين يا جماعه لازم احنا كمان نظرتنا تختلف. روي فيتوريا البرتغالي المدير الفني للمنتخب قال لك ما فيش حاجه اسمها 20 سنه و21 سنه، وانتوا بتتكلموا تحت 23 سنه انه ناشئ، ده لعيب كبير. ولذلك الراجل اهتم ان هو يتابع منتخب 2003، وكان عنده استعداد ياخد اكبر عدد من 2003 لولا ان المنتخب الاولمبي مكيل البرازيلي المدير الفني للمنتخب الاولمبي شغال عليهم، دي فرقته، وبيبص على 2006 كمان الراجل بتاع المنتخب الاولمبي. 2006 ده من اهم الاجيال في الكره المصريه. فاحنا يعني فكره نظرتنا للاعب اللي عنده 20 و19 سنه و21 وحتى 23 سنه لسه بنبص له ان هو ناشئ، لا ده لعيب كبير. وزي ما قال مارسيل كولر، هي الاساس في النهايه المنتاليتي، القدرات الذهنيه والعقليه لدى اللاعب، قدرته على الاستيعاب، قدرته على التطور، قدرته على تنفيذ الافكار، مش بالضروره ابدا سنه.